السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 3. ليكزرسيس 3 فيه لا كيسيون 1 2 و 3 و 4 و 5. هذا هو ليكزرسيس 3. يلا نبداو بلا كوريكسيون. نبداو بلا كيسيون 1. في la question 1 قالوا لنا étudier la continuité de la fonction f au point 2 تيلكو عطاونا la fonction f. دونك اش غادي نديرو هنايا باش نيتيديو لا كونتينيتي في لو بوين 2 غنمشيو نكالكوليو لا ليميت كون x tend vers 2 تاع f de x. étudions la continuité du f شنو au point 2. اذا قلنا شنو غنديرو غنمشيو نكالكوليو هاد لا ليميت هادي مزيان. هي لا ليميت كون x tend vers 2 تاع شنو f de x هي ديك الصيغه الاولانيه. فوالا تبعوا معايا دابا. هنا الا مشينا عوضنا غنلقاو فورم انديتيرميني اللي هي 0 على 0. دابا هاد لا فورم انديتيرميني باش نحيدوها لا ميثود شنو هي؟ وهو خصنا الفوق في النوميناتور خصنا نفاكتوريزيو ب x موان 2 فوا شي حاجه على عاوتاني في x موان 2 فوا شي حاجه. دونك اول حاجه بعدا باش نحيدو ديك لا فالور ابسولو هنا ما كايناش لا فالور ابسولو. دونك اول حاجه خصنا نحيدو ديك لا فالور ابسولو. دونك راه ما يمكنش نيتيديو لا كونتينيتي ديريكتومون في 2. ضروري خصنا ندوزو من لا كونتينيتي ا غوش و لا كونتينيتي ا دروات. دونك نبداو بلا بروميير بارتي ندير étudions la continuité du f نبداو بأ دروات اون 2. هاد لا ليميت هادي ميمكنش تكالكوليها، ضروري خصك تحيد ديك لا فالور ابسولي. باش تحيد لا فالور ابسولي خصك ضروري تفرق دير لا كونتينيتي ا غوش بوحدها ولا كونتينيتي ا دروات بوحدها. هي à droite تاع f de x تيقال على limite quand x tend vers 2 à droite de 2 اشنو غندير هنايا؟ غنمشي نضرب في لو كونجوغ. دوك عطاتنا هي racine دي x plus 2 moins 2 فاكتور في لو كونجوغي تاع هذا هو الراسين كاري تاع x plus 2 plus 2. ضربتي في لو كونجوغي خصك تقسم عليه. عندنا هنايا x supérieur strictement 2. هادشي امبليكا شنو؟ امبليكا ان x moins 2 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف هي النيت. هادي راها ايدونت روماركابل. دوك عطينا هادشي او كاري اللي هي x بلس 2 موان شنو موان 2 او كاري اللي هي 4. على شنو عندنا دابا لا فالور ابسولو تاع هادشي بوزيتيف هي النيت. لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف كتحيد لا فالور ابسولو. متنساوش راه الهدف تاعنا هو نسامبليفيو بهادشي باش يمشي لنا داك لا فورم انديتيرمين. دونك بلس 2 موان 4 هي موان 2 على x موان 2 فوا
حنا سامبليفينا اش غيبقى لنا؟ غتبقى لنا لا ليميت كون اكس طون فير 2 ا دروات دو 2 تاع 1 سور الراسين كاري تاع اكس بلس 2 بلس 2. غنمشيو لكالكوليو لا ليميت غادي نلقاوها هي 1 سور 4. وشنو هي 1 سور 4؟ هي اف دو 2. الوغ شنو دوك لقينا لا ليميت ا دروات ايكالا اف تاع 2. دوك هذه هي لا ديفينيسيون تاع لا كونتينيتي ا دروات. دونك غنقولوا بان اف مالها اي كونتينيو ا دروات شنو اون 2. دابا غنمشيو نوتيليو لا كونتينيتي في 2 مي ا غوش. Étudions la continuité de f à gauche en 2. Donc on a, باش نétudions la continuité, كنمشيو نكالكوليو la limite في 2 mais à gauche. مزيان غادي نمشي نروبلاسي نعوض لا فونكسيون اف. بنفس الطريقه الا عوضنا غنلقاو 0 على 0 اللي هي فورم انديتيرمين. دوك غنحاول نسربي واحد شويه. غادي نضرب فلو كونجوغي غتعطيني اكس بلس 2 موان 4 على لا فالور ابسولو تاع اكس موان 2 فوا ضربت اشنو درت هنايا؟ راه طبقت لي دونتيتي روماركابل بمعنى اخر ضربت فلو كونجوغي خصني نقسم عليه. هادي بلس 2 موان 4 تعطيني هي موان 2. راه سيبو معايا فيكم. هنا عندنا في هاد الحاله هادي اكس انفيريور ستريكتومون ا 2. عندنا اكس انفيريور ستريكتومون ا 2. هادشي هذا امبليك ان اكس موان 2 غادي يكون ستريكتومون نيجاتيف. لا فالور ابسولو تاع شي حاجه اللي ستريكتومون نيجاتيف كنضربوها في الموان. دونك غندير هي موان اكس موان 2. علاش؟ لان هادشي اللي لداخل هنا لا فالور ابسولو تاع شي حاجه الا كان هادشي اللي لداخل ستريكتومون نيجاتيف هي موان داكشي. ورد البال الا عندك بزاف خصك دير الاقواس حيت الموان ماشي غير داكشي الاولاني تاع كلشي. دونك خصك دير لا بارونتيز. شحال عطاتنا هنا؟ عطات هاد الموا غنطلع الفوق عطاتنا موان زا على شنو؟ هنا الا مشينا عوضنا غادي نلقاو موان سور ما بقاش لا فورم انديتيرميني. عطاتنا موان 1 سور 4. ولا لاحظتوا هادي راه ديفيرون دو اف دو 2. الوغ شنو؟ الوغ اف ني با شنو؟ ني با كونتينيو ا غوش اون 2. كونكلوزيون حيت هما ما قالوش لنا ايتيديو لا كونتينيتي ا غوش او غدرات وقالوا لنا ايتيديو لا كونتينيتي في 2. اذا فوقاش الا درت ا غوش او ا دروات فوقاش غادي نقول راه كونتينيو؟ الا لقيتها كونتينيو ا غوش ولقيتها كونتينيو ا دروات. هنا لقيناها راه كونتينيو ا دروات مي ني با كونتينيو ا غوش. كونكلوزيون غنقولوا كو اف ني با كونتينيو اون 2. علاش؟ لانها ني با كونتينيو ا غوش. سيروا معايا لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 قالوا لنا ايتيديي لا كونتينيتي دو لا فونكسيون اف او بوان 0 تلكو عطاونا اف دو اكس هي داك اللي عجبت معايا وعطاونا ليماج تاع 0 بار لا فونكسيون اف هي موان 3 سور 2. قالوا لنا ايتيديو لا كونتينيتي في لو نومبر ولا في لو بوان 0. اوكي دونك باش نيتيديو لا كونتينيتي شنو غنديرو؟ غادي نمشيو نكالكوليو لا ليميت في 0. دونك اون لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع اف دو اكس هي لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع شنو؟ تاع 2 كوس دو اكس
او كاري موان كوس اكس موان زان على اكس او كاري. دونك الا مشينا عوضنا هنا عطاتينا كوس كاري، عطاتينا كوس تاع زيرو هي ان، ا او كاري هي ان فوا دو عطاتينا هي دو. هنا كوس تاع زيرو هي موان زان و موان زان هي زيرو، عطاتينا زيرو. من اخر عطاتينا فورم انديتيرميني، عطاتينا هنايا فورم انديتيرميني. مزيان. دونك اشنو خصنا نديرو هنايا؟ نفترض كون كانت هذه بولينوم، غنمشي نديرو ليها لا ديفيزيون اوكليديان. صافي يلاه سيبيو معايا. دابا اش غندير؟ هاد العجب هذا غادي نمشي نفاكتوريزيها. مزيان. لاحظوا هذيك كوز دو اكس اعتبروها بحال هكا. شوفوا هذيك بحال شوفوها بحال كتكتب على هذا الشكل هذا. دونك اون بوز غادي نبوز شنو؟ غادي نبوز واحد بسي هي شنو هي الكوز دو اكس. دونك اش غتولي هذيك؟ غتولي لنا 2 كوس او كاري دو اكس موان كوس دو اكس موان زان. غادي تولي شنو هي 2 بسي او كاري موان بسي، هنايا خصني دو واخا ماشي مشكل، موان زان. دابا شنو هي هادي راها بولينوم دو دوغري 2 ترينوم، الفاريابل اللي فيها هو بسي. واش نقدروا نفاكتوريزيو هادي؟ دونك باش نقدروا نفاكتوريزيو هادي غنمشيو نديرو دلتا وغنلقاو الا لقينا عندها على حساب دلتا واش هو ستريكتومون بوزيتيف ولا ايكال زيرو ولا ستريكتومون نيجاتيف. الا كان ستريكتومون نيجاتيف هذا راه ما يمكنش نفاكتوريزيوها. صافي. انا عندي ميثود اخرى بلا ما نديرو ما دلتا ما والو. هنا راه كيبان ليا واحد الراسين هو 1. دونك الا عوضت هنا الا عوضت ب 1 راه غنلقى زيرو، الا عوضت بسي ب 1 دونك راه لو 1 مالو راه راسين تاع هذا البولينوم. دونك الا بغيت نفاكتوريزيه ساهله غندير بسي الفاريابل اللي عندي موان الراسين. يلا ديما كندير بسي موان الراسين. هاد لا تكنيك فوقاش خدامه؟ الا كانت بولينوم دو دوغري 2 ويبان لك واحد الراسين بحال دابا لنا راه بان لي الا عوضت بسي ب 1 غنلقى زيرو. من اخر لو 1 راه راسين تاع هاد البولينوم هادي. دونك كندير بسي الفاريابل اللي عندك هنا موان الراسين اللي هو 1. يلا شي حاجه ندير ليها لا ملتيبليكاسيون مع بسي ونلقى 2 بسي كاري هي 2 بسي. انا 2 بسي في بسي هي 2 بسي كاري. ما كنشوفش المونوم دو دوغري 1. نمشي نشوف هنا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع موان زان ونلقى موان زان هي بلس 1. دوك هنا درت لا فاكتوريزاسيون. غنرجع دابا غنعوض شنو هي بسي هي كوز دو اكس. دوك عطاتينا هي كوز دو اكس موان زان فاشنو في بسي شنو هي بسي هي كوز دو اكس بلس 1. صافي. دابا انا درت لا فاكتوريزاسيون تاع داكشي اللي كاين في النوميناتور. عطاتينا انا الور لا ليميت كون اكس تون فير زيرو تاع اف دو اكس. عطاتينا لا ليميت. غادي نمشي نعوض قلت غنمشي نعوض هادي غنمشي نعوضها بلا فاكتوريزاسيون تاع هي اللي هي دي. دوك عطاتينا شنو كوس دو اكس موان زان فاكتور تاع شنو تاع 2 كوس اكس بلس 1. هادشي كامل سور اكس كار. مزيان. عطاتينا هي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو. تبعوا معايا هنا عندي كوس اكس موان زان ما تنساوش راه حنا كنعرفوا الليميت تاع 1 موان كوس اكس على اكس كاري. دونك اش غادي نفاكتوريزي بواحد الموان. هادي غنقلبها وإلا قلبتها غتخرج واحد الموان. ها هي الموان غتبقى ليا هي 1 موان كوس اكس لو تو على اكس كاري فوا داكشي الاخر. ما درت والو غير قلبت هادي عندي ا موان بي درت هنا بي موان ا خص تخرج واحد الموان. هنا موان في الان هي موان زا وموان معلومات تعطيني البليس وداكشي الاخر هو اكس كاري هاي. وعندي هنا البرودوي. يلا شنو هي الليميت تاع هادي؟ الليميت تاع هادي هي ان دومي ومع الموان هي موان ان دومي فوا. هنا غنمشيو نعوضو
كوس تاع زيرو هي 1 كوس تاع زيرو هي 1 دوكا تعطينا 2 فوا 1 اللي هي 2 بلس هي 3 من اخرى تعطينا موان 3 سور 2 واللي هي اف دو زيرو راه كاينه في ليكزيرسيس. الوغ شنو لقينا لا ليميت. الوغ اش غنقول الوغ اف مالها اي غادي اف راه كونتينيو دابري لا ديفينيسيون. الوغ اف اي كونتينيو اون شنو اون زيرو. سيروا معايا لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 قالوا لنا سواء اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني بار عطاونا ديك اف دي اكس نديفيني بداك الا كانت اكس ديفيرون دو 2 وعطاونا لي مارش تاع 2 هي 3 سور 4. مزيان. قالوا لنا ديتيرميني دي دو اف لونسومبل دو ديفينيسيون دو اف بوي كالكولي لي ليميت دو اف او بورن دو دي اف. نبداو بالديتيرميناسيون تاع لونسومبل دو ديفينيسيون. يلا صبروا معاكم باش تفهموا واحد اللعيبه هنا فيكم. اول حاجه نعاود نكتب ديك اف دو اكس باش تبان اللعيبه. هادشي سي اكس ديفيرون دو 2 عطاونا اف تاع 2 هي 3 سور 4. مزيان. يلا لاحظوا معايا فيكم هنايا. دونك اون دي دو اف. اشنو هي دي دو اف؟ اشنو هو الدومين دي ديفينيسيون ولا لونسومبل دي ديفينيسيون؟ اش كنجمعوا فيها؟ كنجمعوا فيها هي واحد لونسومبل دي ديفينيسيون. دابا غنعطيكم لا ديفينيسيون تاع لونسومبل دو ديفينيسيون ولا الدومين دو ديفينيسيون. هي واحد لونسومبل اللي كنجمعوا فيها. اش كنجمعوا فيها؟ كنجمعوا فيها كاع لي زيليمون اللي ممكن اللي اف مديفينيه فيهم. كنجمع فيها لي زيليمون اللي نقدروا نكالكولي ليهم لي مارش بار لا فونكسيون اف. مزيان. نمشيو لهنايا، نمشيو للصيغه الاولانيه. اشنو هما لي زيليمون اللي نقدر نحسب ليهم لي مارش تمايا؟ هما لي زيليمون بحيث لو ديميناتور ديفيرون دو زيرو. هما لي زيليمون من ار بحيث شنو تيلكو اكس كاري موان 4 ديفيرون دو زيرو. هذا هو المشكل اللي كاين. مزيان. وغتزيدها انيون. ما تنساوش راه لا فونكسيون راه مديفينيه في 2. راه عطاونا ليماج تاع 2 هي 3 سور 4. دونك لا فونكسيون اف راه مديفينيه في 2. ها هي. غير خصكم ديروا لي سانغلوطون مجموعه ملي كيكون فيها اليم واحد ديروا ليه من اخر عنصر ملي ترجعوه. ما نجيش هنا ندير 2 راه درت هنا انيون راه كنديرها اونتر 2. هادي راه واحد لوبيراتور اللي كيكون اونتر 2 اونسومبل. دونك غنمشي لديك 2 غندير لي سانغلوطون باش نرجعو اونسومبل. اذا هما لي زيليمون اكس من ار هادي. اشنو هما لي سوليسيون تاع هادي؟ واخا غندير هي اكس موان 2 فاكتور تاع اكس بلس 2 ديفيرون دو زيرو. وما تنساوش راه لا فونكسيون راه مديفينيه في 2. علاش؟ لان لي مارش تاع 2 هي 3 سور 4. مزيان. هادشي البرودوي ديفيرون دو زيرو. من اخر خص هذا يكون ديفيرون دو زيرو اي لوجيك خص هذا عاوتاني يكون ديفيرون دو زيرو. اذا خص يكون اكس ديفيرون دو 2 اي اكس خص يكون ديفيرون دو موان 2. وما تنساوش لا فونكسيون راه مديفينيه في 2. اذا هنايا نسيبوزيو بان عندنا بلس انفيني وهنا موان انفيني. دونك لا فونكسيون ما مديفينياش في 2 وما مديفينياش في موان 2. ولكن هنا ما مديفينياش في 2 ولكن هنا درت انيوم من اخرى راه مديفينيه في 2. ردوا معايا البال. لا فونك راه قالوا لي هنا سي اكس ديفيرون دو 2 من اخر فوقاش غناخذ هذه الا كان اكس ديفيرون دو 2 من اخر هنا راه عندكم تشوفوا هاد اكس ديفيرون دو 2 راه رجعناها. علاش؟ لان عطاونا ليماج. دونك شنو بقات ما مديفينياش غير في موان 2. دونك فين مديفينيه؟ مديفينيه في هنا كامل
غنقزو ديك موان 2 وغادي نكملو. ما غاديش نقزو 2 علاش؟ لان راه مديفينيه في 2. دونك شنو هي لونسومبل ديفينيسيون؟ الوغ شنو هي؟ شنو هي؟ من موان لانفيني تال موان 2 انيون من موان 2 تال بلس انفيني. علاش قلت علاش ما حيدتش 2؟ لان لا فونكسيون راه مديفينيه في 2، راه هي 3 sur 4. مزيان، هذه هي لونسومبل دو ديفينيسيون لا دومين دو ديفينيسيون. قالوا لنا بوي كالكولي لي ليميت دو اف او بورن دو دي اف. لو بورن تاع دي اف كاينه موان لانفيني موان 2 ا غوش موان 2 ا دروات وكاينه بلس لانفيني. اذا نمشيو نكالكولو لا ليميت، نبداو بموان لانفيني وبلس لانفيني، هادو ساهليناتو. دونك شنو هما لي بورن هنايا؟ لي ليميت في لي بورن هي لا ليميت في موان لانفيني، لا ليميت في بلس لانفيني، لا ليميت في موان 2 ا دروات، ولا ليميت في موان 2 ا غوش. نبداو بلا ليميت في موان لانفيني وبلس لانفيني. عندنا اف دو اكس هي اكس لا بيسونس 3 موان 2 اكس كاري موان اكس بلس 2 لو 2 على اكس كاري موان 4. عندي هادي فونكسيون غاسيونيل ملي كنبغي نكالكولي لا ليميت في بلس انفيني. هادي غاسيونيل من اخر بولينوم على بولينوم. كناخذ هنا لو مونوم دو بلو دوغري في النوميناتور، وكناخذ لو مونوم دو بلو دوغري في الدينوميناتور. من اخر هي لي ليميت تاع اكس لا بيسونس 3 على اكس كاري هي لا ليميت بلس لانفيني. هذه الى سامبليفينا غتعطينا اكس اللي هي بلس انفيني، ولا ليميت في موان لانفيني تاع اف دو اكس غنمشيو بنفس الطريقه غنلقاو هي لا ليميت موان لانفيني تاع اكس اللي هي موان لانفيني. علاش قلت بنفس الطريقه؟ لان ناخذ نديرو نفس هنا، غير غنوصلو هنا، غير هنا ما غاديش نحسبوا لا ليميت بلس انفيني، غنحسبوا لا ليميت في موان لانفيني هي موان لانفيني. دابا غنمشي لا ليميت في موان 2، نبدا با دروات. غندير في موان 2 غنكون ا دروات من اخر اكس سوبيريور ستريكتومون موان 2. زين تاع اف دو اكس شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس لا بيسونس 3 موان 2 اكس كاري موان اكس بلس 2 على اكس كاري موان 4. مزيان، دوك اش غنديرو هنا؟ نمشيو نكالكوليو هاد العجبه باش نشوفو. اول حاجه نديرو هي نعوضو. دوكا تعطينا موان 2 على بيسونس 3 موان 2 على بيسونس 3 اللي هي موان 8. موان 2 او كاري هي 4 في موان 2 هي موان 8. الموان مع موان 2 هي بلس 2، تعطينا عاوتاني بلس 2 اللي هي تعطينا هنا موان 16 بلس 4 اللي هي موان 12. وإلا عوضنا هنايا تعطينا 0. دوك خرج لنا غيال ديفيرون دو 0 على 0. دوك اشنو خصنا نديرو هنايا؟ اش خصنا نديرو؟ غادي نمشيو نشوفو هاد لا ليميت هادي هي دابا راهي قال 0، ولكن واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ من اخر واش ليميت تيقالها انا ديما ملي تخرج لك غيال على 0، هنا غيال كنقصد به ديفيرون دو 0 على 0. يكفي انك تمشي تشوف واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف او فوازيناج دو 0 على حسب شنو عندك هنايا. من اخر شوف واش ليميت هي 0 بلس ولا 0 موان. صافي، هادي ديما غتعطينا هي لانفين، وعاد من بعد غنشوفوا واش هنا بلس ولا موان من الاشاره هنا، وهنا واش ادروات ولا اكوش. مزيان، دوك اش غنديرو هنا؟ غنمشيو نديرو الطابلو د سين تاع هاد اكس كاري مون 4. غنمشيو نديرو ليها الطابلو د سين. اذا اش كتلاحظوا معايا؟ قلنا شنو؟ اكس كاري موان 4 تيكال 0. هادشي راه سي سولمون سي شنو؟ اكس ايكال موان 2
ولا اكس ايكال 2. هادو هما لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي. غنمشيو نديرو الطابلو دو سين. طابلو دو سين انا كيهمنا غير الفوازيناج تاع موان 2، ولكن ماشي مشكل نديرو على ار كامله وعاد من بعد نشوفو غير الفوازيناج تاع لي سوليسيون هي موان 2 2. هادي بولينوم دو دوغري 2. كنديرو هنا لو سين تاع ا. دابا ا هو الكوفيسيون تاع اكس كاري. هنا موان لو سين دو ا، وهنا لو سين دو ا، وهنا لو سين دو ا. من اخر نديرو هنا موان وهنا بلس، هنا بلس. مزيان. اللي كيهمني هنايا اشنو كيهمني دابا؟ كون اكس طون فير موان 2 ادروات. من اخر كيهمني غير هاد البلاصه هادي موان 2 ادروات. الوغ اشنو؟ الوغ لا ليميت كون اكس طون فير موان 2 ادروات تاع موان 2 تاع اكس كاري موان 4 ايكالا شحال؟ ايكالا هنا ملي يكون اكس طون فير موان 2 ادروات. هادشي فين كيقرب؟ كيقرب فير زيرو. ولكن واش زيرو ادروات ولا اغوش؟ من اخر واش هادشي طون فير زيرو؟ من اخر يكون هنا، يكون هادشي كيقرب هنا. واش هادشي طون فير زيرو هو بوزيتيف ولا هو نيجاتيف؟ وهو نيجاتيف. ها منين جبتها؟ مزيان. اي on a la limite quand x tend vers moins 2 à droite تاع moins 2 تاع هادشي تاع x à la puissance 3 moins 2x carré moins x plus 2 لقيناها قبيله هي moins 10. alors اشنو؟ alors ولا donc la limite quand x tend vers moins 2 à droite du f de x صافطنا غادي تعطينا بلس انفين. علاش؟ لان غتعطينا هنا حيد ديك الموان 12 من اخر. هنا اش غدير؟ هنا عندي دابا موان، هنا كي داير لو ريال اللي عندي هنا نيجاتيف ستريكتومون نيجاتيف، ستريكتومون نيجاتيف. نيجاتيف مع هادشي اللي هو نيجاتيف دوك غتعطينا بوزيتيف. اشنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا لا ليميت داكور ماشي. بقى لنا لا ليميت شنو درنا هنا ادروات، باقي لنا اغوش. اون la limite quand x tend vers moins 2 à gauche de f de x est égal à شنو؟ est égal à la limite quand x tend vers moins 2 à gauche تاع شنو؟ تاع x à la puissance 3 moins 2x carré moins x plus 2 le 2 على x carré moins 4. تبعوا معايا فيكم راه غنزرب في هادشي. هانا ندير بالزربه هنا. هاد لا ليميت هادي راه ما غاديش تغير، غتبقى لا هي موان 12. دابا غنمشيو نشوفوا لا ليميت تاع داكشي اللي كاين في الدينوميناتور. دابا عندنا اكوش من اخر عطاتنا هي 0 بلس 0 بلس موان 12 على 0 بلس هي موان لانفين. واش غدير انت؟ غتحاول ديطايي، غتحاول تقول ندير علاش. ورقه جديده نقول علاش. واخا درت هنا لا ليميت هي موان لانفيني، قلت لا ليميت هي موان لانفيني. غنقول كار علاش؟ لان لا ليميت كون اكس طون فير موان 2 ا غوش تاع شنو؟ تاع داكشي اللي كاين في الدينوميناتور او الدينوميناتور تاع هادشي اللي الفوق تاع اكس على بيسونس 3 موان 2 اكس كاري موان اكس بلس 2. هاد لا ليميت هادي ايكال موان 2 et la limite quand x tend vers moins 2 à gauche de x carré moins 4. دابا غندوي انا هنا ملي x tend vers moins 2 à gauche هاد x carré tend vers شنو؟ tend vers 0. هي 0. ولكن واش tend vers 0 هي بوزيتيف ولا هي نيجاتيف؟ وهي بوزيتيف. هنا فرا تكون هي 0 بلس. دوك غتعطينا دابا لا ليميت هي موان 12 على 0 بلس اللي هي موان لانفيني. انا درت موان لانفيني درت علاش؟ دونك سالينا مع لا ليميت او بورن دو دي اف. غندوزو لبي بتيت بي. بتيت بي قالوا لنا étudier la continuité de la fonction f
au point 2. D'abord, غنشوفوا ديك 2. Donc, on a la limite quand x tend vers 2 تاع f du x. باش نيتيديو لا كونتينيتي كنحسبوا هاد ليميت. لقينا f تاع 2 راه كونتينيو، لقينا هاد لا ليميت ديفيرون دو f de 2 donc n'est pas continu. تاع شنو؟ تاع x à la puissance 3 moins 2x carré moins x plus 2 le 2 là x carré moins 4. غنمشي نكالكولي لا ليميت تاع دي بوحدها ولا ليميت تاع دي بوحدها، لا ليميت تاع دي بوحدها ولا ليميت تاع دي بوحدها. لا ليميت كون x tend vers 2 تاع x à la puissance 3 moins 2x carré moins x plus 2. هادي بولينوم دونك ما فيهاش مشكل. دوك عطاتنا 2 على بيسونس 3 اللي هي 8، عطاتنا موان 8 موان 2 بلس 2 اللي هي 0. اي لا ليميت كون اكس طون فير 2 تاع الدينوميناتور اللي هو اكس كاري موان 4 عطاتنا حتى هي 0. دوك عطاتنا فورم انديتيرميني اللي هي 0 على 0. اش قلنا لكم؟ وقت ما تكون عندك شي فونكسيون عندك الليميت غاديه لا وتخرج لك 0 على 0، الهدف تاعك هو تفاكتوريزي هنا باكس موان 2 وهنا باكس موان 2. هادي راه بولينوم. on a x moins au carré moins 4. هادي راه هي x moins 2 فاكتور تاع x plus 2. علاش؟ لان غتعطينا x au carré moins 2 au carré 2 au carré هي 4 تعطينا ايدونتي روماركابل. دابا هادي ساهله ايدونتي روماركابل. دابا هادي خصك تمشي دير لا ديفيزيون اوكليديان. on a x على بيسونس 3. عافاك ملي دير لا ديفيزيون اوكليديان شوف واش كاع لي مونوم عندك. معنى اخر هنا غتبدا من المونوم دو دوغري 3. شوف في المثال كون كان ما كانتش هنا اكس كاري غنخلي لها واحد شويه بلاصه خاويه. دابا كاينه اكس كاري غنعمر انا نعمر كلشي كاع لي مونوم عندي في هذه الحاله مو اكس بلس 2 وغندير لا ديفيزيون اوكليديان على ولا دير ديك اورنر ولا دير اللي عجبك. المهم انا الهدف تاعي هو تعمل على اكس موان الراسين. شنو هو الراسين اللي لقينا لهادي؟ لقينا هو 2. نفترض كون كان الراسين هو موان 2 غتولي هنا بلس من اخر لان غتلاقى هاد الموان كنديرو اكس موان الراسين وإلا كان الراسين فيه الموان غتولي بلس. يلا شي حاجه نديرو لها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقاو اكس لا بيسونس 3 هي اكس او كاري. واش غندير دابا؟ غندير البرودوي اكس او كاري في اكس هي اكس لا بيسونس 3 اكس او كاري في موان 2 هي موان 2 اكس كاري. واشنو كندير؟ كندير لا ديفيرونس هادي موان هادي 0 هادي موان نفسها هي 0 وغنهبط هادشي الاخر موان اكس بلس 2. شي حاجه ندير لها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى موان اكس هي موان زان. اذا عطينا موان زان في اكس هي موان اكس عطينا بلس 2 هي 0. علاش هنا لقينا 0؟ لان درنا لا ديفيزيون كليديان تاع هادي على اكس موان راسين. ديما ملي كندير اكس موان راسين كنلقى هنا 0. خصك تلقى في لو ريست 0. ما لقيتيش راه شي حاجه عندك غلطه. فوقاش هادشي ملي كتكون عندك بولينوم بعدا خصك تكون عندك بولينوم وكدير لا ديفيزيون كليديان على اكس موان راسين ضروري خصك تلقى هنا 0. الوغ شنو؟ اذا اكس على بيسونس 3 هاد لا ديفيزيون كليديان اش كتعطينا لا فاكتوريزاسيون. دونك لا فاكتوريزاسيون تاع هادشي هو شنو؟ هو اكس موان 2 فوا اكس كاري موان زد بلس لو ريست في هاد الحاله هو 0 ما غاديش يأثر. الوغ غنمشي نرجع دابا لا ليميت ونحسب لا ليميت تاعي. دونك هي لا ليميت كون اكس طون فير 2 تاع اف دو اكس هي لا ليميت كون اكس طون فير 2. دابا هادي كل وحده غنعوضها بالفاكتوريزاسيون. الفاكتوريزاسيون تاع الدينوميناتور هو هذا والفاكتوريزاسيون تاع النوميناتور هو هذا. دونك عطاتنا هي اكس موان 2 على اكس كاري موان زان لو 2 على اكس موان 2 فوا اكس بلس 2. ملي درنا هادشي هاد لا فورم انديتيرميني اللي كان 0 على 0 ما غاديش يبقى. دونك غتبقى لنا هي لا ليميت كون اكس طون فير 2 تاع شنو؟ تاع اكس كاري موان زان على اكس بلس 2 وغادي نعوضو اكس او كاري 2 او كاري هي 4 4 موان زان هي 3 هي 3 سور 4 اللي هي اف دو 2. دونك حسبنا لا ليميت في 2 لقينا هي اف دو 2. دونك شنو؟ الور ولا دونك ولا بار سويت ولا دو اف مالها اي كونتينيو اون 2. دابا غندوزو للكاتريام كيستيون.
لا كاتخيام كيسيون قالوا لنا سوا بسي لا فونكسيون نيميريك ديفيني بار. مزيان قالوا لنا étudier la continuité de psi au point moins 1 et 1. وقالوا لنا في لا كيسيون بتيت بي لا فونكسيون بسي est-il contenu en 2 en 0. يلا اول حاجه هذيك لا فونكسيون غادي نشرح لكم شنو وقع تما. هذيك لا فونكسيون مديفينيه على ار كامله. اذا اول حاجه خصكم تلاحظوها هي ان دي دومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون بسي راه هو ار. انا نشرح لكم علاش. ار نقدروا نمثلوها على واحد الدروات من الموان لانفيني حتى البلوس انفيني، غير هادو راهم خارجين. انا اخر نقدر ندير بحال هكا. اوكي مزيان. هذه هي ار كامله. اشنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا الا كان اكس انفيريور ستريكتومون تبعوا معايا. دابا لا اف دو اكس معرفه بالطروا تاع لي فورميل، طروا تاع لي فورميل، الفورميل الاولى، الفورميل الثانيه، الفورميل الثانيه، الفورميل الثالثه. شنو قالوا لنا؟ الا كان اكس انفيريور ستريكتومون ا موان 1 مديفينيا بنا اخر في هذا الانترفال هذا ستريكتومون، دونك هاد ما داخلاش في هذا الانترفال، مديفينيا باش بالبروميير فورميل. مزيان. الا كان اكس دابا غندوز للفورميل الثانيه، الا كان اكس من موان 1 داخله تال ان خارجه، تال ان خارجه، ها هي دابا في هذا الانترفال لا ان خارجه، معرفها سيدي بالدوزيام فورميل. ومن ا داخله تال بلوس لانفيني، بمعنى اخر عطاونا هنا اكس سوبيريور او ايكال 1، بمعنى اخر اكس ابارتي لانترفال فيرمي 1 بلوس لانفيني فيرمي من طبيعه الحال غير 1، مالها مديفينيا بلا تروازيام فورميل. ندوزو البتيتا. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. قالوا لنا étudier la continuité de psi. نبداو بموان 1. نبداو بموان 1. قالوا لنا étudier la continuité de psi au point. هنا عطاونا جوج تاع لي بوين تما، نبداو حنا غير بالبوين الاولانيه. دونك نبداو بالبوين موان 1. étudions la continuité de psi اشنو au point. نبداو بموان 1. دوك هنا اش كتلاحظوا؟ هنايا باش نيتيدي لا كونتينيتي غادي نمشي نحسب نكالكولي لا ليميت في موان 1، ولكن دابا المشكل في موان 1 معنى اخر خصنا نكالكولي لا ليميت كون اكس طون فير موان 1. هاد اكس طون فير موان 1 فيها جوج حالات، نقدر اغوش نقدر ادروات، ولكن ردوا معايا البال. كون اكس طون فير بلس لانفيني مديفينيها بالفورميل الثانيه، ولكن كون اكس طون فير موان 1 اغوش مديفينيها بالفورميل الاولى. دوك هنايا نعاود لي ديال شناهي هو واش نقدر نكالكولي لا ليميت نيشان ولا ضروري خصني ندوز من اغوش و ادروات. اشنا هي اكس طون فير موان 1 هي هاد بجوج، ولكن تبعوا ما اش كتلاحظوا ادروات مديفينيها بالفورميل الثانيه و اغوش مديفينيها بالفورميل الاولى. دونك ضروري هنا باش نيتيديو لا كونتينيتي تاع بسي في البوان موان 1 خصني ضروري ندير اغوش و ادروات. ونفس الشيء بالنسبه في الان، ادروات دو 1 مديفينيها بالفورميل الثالثه و اغوش تاع دو 1 اغوش مديفينيها بالفورميل الثانيه. دونك عاوتاني في الان بلا ما نعاود نقولها لكم ملي غنوصلها في الموان 1 وفي الان ضروري غندير لا ليميت اغوش ولا ليميت ادروات. صافي. وقبل من هادشي كامل اول حاجه غندير هي غنمشي نحدد بعدا اف تاع موان 1. هاد موان 1 واش داخله في الانترفال الثاني ولا في الانترفال الاول؟ هاد موان 1 راه داخله في الانترفال الثاني، دونك غنمشي نستعمل لا فورميل الثانيه. علاش؟ لان هي اللي فيها تمايا او ايكال، فيها هنا او ايكال. دونك شنو هي سميتو ليماج تاع موان 1 هي موان او كاري، موان 1 او كاري بلس 4. استعملت لا فورميل الثانيه. علاش؟ لان هاد موان 1 راه داخله في الانترفال الثاني ماشي في الانترفال هذا اللي هي 1 بلس 4 اللي هي 5. دونك هنايا غنمشي ندير نبدا بلا ليميت، ندير اغوش وعاد ولا ندير ادروات عاد ندوز لاغوش.
هنا ادروات دوك غنستعمل الفورميل الثانيه اللي هي اكس او كاري بلس 4 غادي نعوض ما فيها حتى شي مشكل غادي نلقى 5 اللي هي اف تاع موان زان. الوغ شنو الوغ اف مالها اي كونتينيو شنو ادروات او موان زان. دابا غندوز لا كونتينيتي في موان زان ولكن اكوش. اكوش تاع موان زان غنستعمل الفورميل الثانيه من اخر اف دو اكس باش نعوضها، لان هنا غتوحل ما غاديش تعرف باش ما نصيغ غادي تعول اف دو اكس. داكشي علاش درت لكم هذا الشكل التوضيحي. هنا موان زان اكوش من اخر نستعمل الفورميل الاولى، غنعوض اف دو اكس بالفورميل الاولى وغادي نمشي نعوض. دوك غتعطينا موان زان او كاري اللي هي 1 اللي هي 2، وهنا غتعطينا موان 3 في موان زان هي بلس 3 اللي هي 5. وشنو هي 5؟ هي اف تاع موان زان. الوغ شنو الوغ اف مالها عاوتاني راه كونتينيو مي هاد الحاله اغوش اي كونتينيو اغوش او موان زان. اذا لقيناها كونتينيو ادروات او كونتينيو اغوش كونكليزيون اش نقولوا دو اف مالها اي كونتينيو او موان زان. علاش؟ لانها كونتينيو اغوش و ادروات. كون لقيت شي وحده ما صحيحاش ولا بجد فوقاش غنقول كونتينيو في موان زان. الا لقيتيها كونتينيو ادروات او اغوش بجد، لقيتي شي وحده ولا بجد غالطين ماشي كونتينيو ادروات وماشي ولا ماشي كونتينيو اغوش ولا بجد، غنقول راني با كونتينيو في موان زان. دابا لقيناها كونتينيو ادروات و كونتينيو اغوش دونك با كونتينيو في موان زان. بنفس الطريقه هادشي اللي قلت دابا غنعاودو بالنسبه لا كونتينيتي في 1. دونك ندير étudiant لا كونتينيتي دو بسي. انا كامل هادشي راه غير كنرون. غنقول لكم علاش. لا فونكسيون ما سميتهاش اف، سميتها بسي. من اخر ترجعنا فين ما لقيتي اف باش تعوضها بسي. وسمحوا لي الله يرحم لكم اذا انا نسيت. لا فونكسيون ما سميتهاش اف، اذا فين ما شتيني انا درت اف غترجع غدير فيها بسي. لا كونتينيتي دو بسي شنو او بوان شنو او بوان 1. دوك غنمشي ندير هنا قلنا لكم غندير اغوش و ادروات. دونك نبداو بلا كونتينيتي ادروات في 1. دوك هنا درت ادروات. دوك كنعول بالتروازيام فورميل. دوك غادي نعوض تعطيني 1 او كاري اللي هي 1 بلس 1 هي 2 تعطينا هي راسين دو 2 بلس 2. وهنايا غنمشي نكالكولي بعدا بسي دو 1 حيت بغيت نقارن هاد لا ليميت مع ليماج دو 1. بسي دو 1 فين غادي نعوض؟ هاد ال1 واش داخله في لانترفال الثالث ولا في لانترفال الثاني؟ داخله في لانترفال الثالث. داخل في لانترفال الثالث. انا داخل في لانترفال الثالث. دونك غنمشي دوك اللي سميتو تاع هي غنعوض هنا في هاد لا فونكسيونيل. من اخر تعطينا هي راسين دو 2 بلس 2. من اخر هادي هي بسي دو 1. غنقول هنا الور بسي مالها اي كونتينيو اشنو ادروات في الان. دابا غنمشي نشوف لا كونتينيتي اغوش في الان. اغوش في الان غنستعمل دوزيام فورميل. دونك غادي نعوض غنلقى 5 وهاد 5 راه ديفيرون دو بسي تاع 1. علاش؟ لان بسي تاع 1 ما كتساويش شنو كتساوي الراسين دو 2 بلس 2. من اخر هاد اللي لقيت هنا 5 راه ديفيرون دو بسي دو 1. الوغ شنو الوغ بسي مالها ني با شنو continue شنو à gauche en 1
conclusion de psi مالها n'est pas continue. علاش؟ لأنها لقيناها n'est pas continue à gauche. هي continue à droite ولكن n'est pas continue à gauche في le point 1. ندوزو للبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا واش لا فونكسيون بسي ايتيل كونتيني في الزيرو. ايتيل كونتيني في الزيرو. تبعوا معايا. غنمشي ناخذ هاد الانترفال هذا موان زان 1 موان زان 1. في هاد الانترفال هذا موان زان داخله 1 موان زان داخله 1 خارجه. اشنا هي لا فورميل تاع اف دو تاع بسي دو اكس؟ هي 2. دونك او شوف اشنو غادي اون بسي دو اكس شحال كتساوي؟ كتساوي اكس كاري بلس 4 سور اشنو؟ سور واحد لا نسميه اي اللي هو فوقاش كتساوي اكس كاري بلس 4. كتساوي اكس بلس 4 الا كان اكس ابارتي لانترفال موان زان 1 ولكن داخله. اش؟ لان عطاوني هنا في ليكزيرسيس موان زان داخله. موان زان داخله 1 مديفينيا بهاد لا فورميل هاد. وكي داير الزيرو؟ الزيرو راه كاين لداخل. الزيرو راه كاين هنايا. كي داير هاد بسي هادي على هاد لانترفال كامله؟ الوغ شنو؟ الوغ بسي مالها اي كونتينيو غادي تكون كونتينيو سور علاش في نظركم غادي تكون كونتينيو على الانترفال؟ لانها بولينوميال كار بسي est une fonction مالها بولينوميال. اذا الا كانت كونتينيو على هاد الانترفال، شنو هي الديفينيسيون تاع كونتينيو على الانترفال؟ هي كونتينيو على تو لي زيليمون اللي كاينين في داك الانترفال اون بارتيكولي بالنسبه للزيرو. الزيرو راه كاينه في هاد الانترفال دونك غادي تكون كونتينيو في الزيرو. الوغ ولا دونك بسي اي كونتينيو اون زيرو. علاش؟ نعاود على هاد الانترفال كاملك. هادي هي بسي دو اكس. هاد بسي دو اكس راه بولينوميال دونك غتكون كونتينيو على هاد الانترفال. اشنو هي الديفينيسيون تاع كونتينيو على الانترفال؟ هي كونتينيو على كاع العناصر اللي كاينين في داك الانترفال. ايوا راه زيرو كاين في هاد الانترفال دونك راه غادي تكون كونتينيو في الزيرو بلا ما دير لا ديفينيسيون تاع ليميت. دابا غندوزو للسانكيام كيستيون. cinquième question قالوا لنا déterminer les réels alpha et bêta pour lequel la fonction psi définie par باش فهمتوا هذه بسي كبيره وهذه بسي صغيره بجوجهم كيتسموا بسي ديفيني بار داك اللي عجبت معايا. قالوا لنا ديتيرميني داك الالفا وبيتا. هذاك الالفا وبيتا واحد جوج تاع لي بارامتر كاينين في السياق تاع بسي دو اكس باش تكون لا فونكسيون بسي مالها باش تكون كونتينيو في الان. اذا غنمشي نبدا من داك الكونتينيو في الان. دابا هنايا اشنو المعطى؟ المعطى هو راه اف راه كونتينيو في الان. واشنو خصنا نحددو؟ خصنا نحددو الفا وبيتا. دونك هاد سوا كونتينيو دونك غنعتبروها راه كونتينيو. دونك اش غنديرو؟ اون بسي مالها اي كونتينيو او ان. الوغ دونك غتكون الوغ شنو؟ الوغ بسي اي كونتينيو شنو؟ اي كونتينيو ا غوش. هنايا شنو هي كونتينيو في ان؟ دونك راه غادي تكون كونتينيو. هنا عندنا بسي كونتينيو في الان. منين جبتها هي سوا كونتينيو ان. قالوا لنا حددوا لي غيال الفا بيتا باش تكون كونتينيو في الان. دابا لا فونكسيون بسي راها كونتينيو في الان دونك غادي تكون كونتينيو ا غوش وغادي تكون كونتينيو ا دروات. هذيك ا دروات ما غتنفعني في والو. اللي غينفعنا هنايا اللي كيفاش غادي نلقاو اللي غينفعني هنايا هو كونتينيو ا غوش. الوغ شنو؟ الوغ لا ليميت كون اكس طون فير. شنو هي لا ديفينيسيون تاع لا كونتينيتي ا غوش؟ في الان ا غوش تاع بسي دو اكس
غتكون كتساوي ليماج دو 1. الوغ لا ليميت كون اكس طونفير 1 ا غوش. دابا عندي هنا ا غوش، باش غنعوض بسي دو اكس، واش بالصيغه الاولى ولا بالصيغه الثانيه؟ ا غوش معنى اخر اكس انفيريور 1. اكس انفيريور 1 راه كاينه في البروميير فورميل، دونك هي اكس كاري بلس اكس موان الفا على اكس موان 1 كتساوي ليماج دو 1. ليماج دو 1 ردوا البال راه الان ما كايناش، عندي هنا ستريكت، عندي هنا او ايكال، عندي هنا او ايكال، دونك ملي غنكالكولي ليماج دو 1 غنستعمل الدوزيام فورميل. علاش؟ لان هي اللي فيها او ايكال 1. ملي غنعوضو تما غتعطينا هي 1 او كاري بلس بيتا. مزيان. معنى اخر ما تنساوش هذا راه غيال. مزيان. شنو غندير هنا؟ غادي نمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان تاع اكس كاري بلس اكس موان الفا على اكس اكس موان 1. قلنا يلا شي حاجه ندير لها ملتيبليكاسيون مع اكس تعطيني اكس كاري هي اكس. اكس هي اكس كاري، اكس موان 1 هي موان اكس. هادي مع هادي مشات، هادي مع هادي الموان مع تعطينا بلس اكس بلس اكس هي 2 اكس موان الفا عطاتينا بلس 2. 2 فوا اكس هي 2 اكس، 2 في موان 1 هي موان 1. غندير هادي مشات عطاتينا الفا، الموان مع الموان عطاتينا بلس 2. دونك لقينا هنا ما تنساوش هذا عاوتاني راه غيال، ما بقاش في اكس. الوغ شنو حبس؟ غنقول الوغ اكس او كاري بلس اكس موان الفا شنو كتساوي؟ كتساوي هادشي فوا هادشي زائد هادشي، دونك اكس موان 1 فوا اكس بلس 2 بلس الفا بلس 2. مزيان. لا غير عافاكم راه غلط هنا غتعطينا موان الفا، حيت هنا موان الفا تعطينا موان ما تعطينا بلس، ولكن هنا راه كاين الموان، دونك غندير هنا موان. هادي عافاكم راه موان. مزيان. دونك نحط هاد الورقه وناخد ورقه جديده. غادي نمشي نعوض بلا الور هنا نكمل هنا لا ليميت اللي كنقول لكم نكمل. اسمحوا لي عفاكم. غادي نمشي نكمل هنا. دونك هي اكس طونفير 1 ا غوش تاع شنو؟ دابا غنمشي لهادي وغنعوض داك النوميناتور بلا فاكتوريزاسيون تاعو. هذا هو لا فاكتوريزاسيون تاعو، هي اكس موان 1 فاكتور تاع اكس بلس 2 اشنو هادي غادي نقلبها صافي. هنا بلس 2 موان الفا، هاد بلس 2 ها هي وموان الفا ها هي على اكس موان 1 شحال كتساوي؟ هي 1 او كاري هي 1 بلس بيتا. حسبوهم هذا نكمل على هادشي. هنا عندي غنفرق هادشي كامل لهادشي بلس هادشي لهاد، دونك غتعطيني اكس موان 1 فاكتور تاع اكس بلس 2 على اكس موان 1 بلس 2 موان الفا على اكس موان 1 يتيكالا 1 بلس بيتا. الوغ غنسامبليفي هادي مع هادي، غتبقى لنا هي لا ليميت كون اكس طونفير 1 تاع شنو؟ تاع اكس بلس 2 بلس 2 موان الفا على اكس موان 1 تيكالا 1 بلس بيتا. مزيان. الوغ شنو غادي نفرق هنا لي ليميت، هي لا ليميت كون اكس طونفير 1 ا غوش تاع اكس بلس تاع بلس دابا هادشي راه لا ليميت لكلشي غنفرق، هي لا ليميت تاع هذا بلس لا ليميت تاع هذا. لا ليميت
كون اكس طونفير 1 ا غوش تاع شنو تاع 2 موا الفا على اكس موان 5 يتيكال شنو 1 بلس بيتا. الوغ شنو هي لا ليميت تاع هادي؟ لا ليميت تاع هادي راه ما فيهاش فورم انديفيني، هي 1 بلس 2 اللي هي 3 بلس لا ليميت كون اكس طونفير 1 ا غوش دو 1 تاع 2 موا الفا على اكس موان 5 يتيكال 1 بلس بيتا. هاد التروا غنرجع لها تجي. الوغ هاد التروا دوك غيبقى لنا غير ليميت، دونك لا ليميت كون اكس طونفير 1 ا غوش تاع 2 موا الفا على اكس موان 5. ملي غنرجع لها هادي شحال تولي؟ تولي تروا هنا تولي موان 3 ياك اللي هي موان 5 اللي هي بيتا موان 2. مزيان، وما تنساوش هذا راه غيال، هذا راه عدد حقيقي. مزيان راه تبعوا معايا فيكم هنا. دابا هذا شنو 2 موا الفا هذا غيال، دونك 2 موا الفا راه غيال. ملي كنقول غيال راه ما كيساويش بلس لانفيني ولا موان لانفيني. مزيان، هنا لا ليميت كون اكس طونفير 1 ا غوش دو 1 تاع اكس موان 5 هي 0. نعوض بلا تعطينا 0 ولكن واش 0 بلس ولا 0 موان؟ عندنا هنا اكس موان 5 دونك 0 موان 5. علاش؟ لان اكس انفيريور ستريكتومون 1 امبليكا شنو ان اكس موان 5 انفيريور ستريكتومون 0. من اخر هاد الشيء راه طوند فير 0 اي نيجاتيف، من اخر 0 موان. هادي هي المعنى تاع 0 موان. دونك عندي غيال لا ليميت تاع هادي هي غيال، لا هادي راه غيال، وهنا لا ليميت هي 0 موان. هادي راه كتساوي لانفيني، كتساوي لانفيني. بمعنى اخر هنا لا ليميت كامله كتساوي لانفيني. واش لانفيني يقدر يكون كيساوي غيال؟ معنى اخر هذه لا ليميت تاعها هي لانفيني. واش لانفيني يقدر يكون كيساوي عدد حقيقي؟ لا. نعاود 2 موا الفا هذا غيال. واخ نزيد نكمل، نساو هادشي ونزيد نكمل. الوغ هذا ما فيهش اكس ياك، دوك نقدروا نخرجوه لبرا. هي 2 موا الفا مزيان فوا لا ليميت كون اكس طونفير 1 ا غوش دو 1 تاع 1 على اكس موان 1 كتساوي غيال اللي هو بيتا موان 2. تبعوا معايا مزيان في هاد الكتابه هادي باش تفهموا شنو واقع. هذا غيال مزيان. ها هي لا ليميت تاع هادي شحال؟ هي 1 على 0 موان اللي هي موان لانفيني. لا ليميت تاع هادي هي موان لانفيني، وهذا غيال. موان لانفيني موان لانفيني في عدد يعطيني شحال؟ الله اعلم، في الغالب غير يعطينا لانفيني. فوالا كتبوا معايا. دابا واش يقدر هاد لانفيني هذا يقدر يكون كيساوي غيال؟ دابا باش تكون هذا صح اش خص تكون؟ ضروري خص تكون هاد الفا معنى اخر هنا عندي لانفيني. ردوا البال راه هنا ماشي قال لانفيني، غير كيقرب لانفيني. معنى اخر شي عدد اللي صغير بزاف، شي عدد اللي صغير بزاف. هادشي طوند فير موا لانفيني. دونك ضروري هنا باش نحيدو ديك لانفيني باش ما تخرجش لنا لانفيني قال غيال. اش خص يكون؟ خص تكون هاد الالفا هادي خص تكون كتساوي جوج باش تعطينا 0 باش يولي هادشي قال 0 وهادشي قال 0. الو شنو بقات حاله واحده في هادشي باش يكون هادشي صحيح؟ خص تكون الفا خص يكون هادشي قال 0، خص هادشي يكون قال 0. معنى اخر خص تكون الفا يقال 2. وإلا كانت الفا يقال 2 شحال غيكون كتساوي 0؟ دونك شحال غيكون كتساوي سي؟ غتعطينا هادشي عاوتاني ايكال 0 حيت هادشي دابا راه يعطينا 0. دونك بيتا موان 2 ايكال 0. دونك اي بيتا ايكال 2. نعاود هادشي طون فير موان لانفيني كيقرب لموان لانفيني. هادشي كيقرب لموان لانفيني وهذا غيال. هذا كيقرب لموان لانفيني. موان لانفيني في عدد يعطينا لانفيني على حسب واش هاد العدد بوزيتيف ولا نيجاتيف. هادشي كيقرب لموان لانفيني، كيقرب لانفيني. هنا هادشي كيقرب لموان لانفيني وهذا عدد على حسب واش هو بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان نيجاتيف غتعطينا نيجاتيف موان لانفيني غتعطينا بلس لانفيني، والا كان بوزيتيف موان لانفيني تبقى موان لانفيني. المهم هادشي راه كيقرب لموان لانفيني. ما نقدرش نقول واش بلس ولا على حسب واش الفا كبر من جوج ولا صغر من جوج. المهم هادشي راه كيقرب لانفيني وهذا غيال.
هذا كيقرب لانفيني وهذا غيال. فوقاش هادشي غيكون صحيح؟ ما عاد الا كان هادشي كي ايكالا زيرو، معنى اخر هادشي ايكالا زيرو، معنى اخر 2 ايكالا الفا، معنى اخر الفا ايكالا 2. غيبقى هادشي صحيح ما عاد الا كان الفا ايكالا 2، والا كان هادشي ايكالا الا كانت الفا ايكالا 2 دونك هادشي زيرو، دونك بيتا موان 2 ايكالا زيرو، دونك بيتا ايكالا 2. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. الا عجبك هادشي اللي كندير ما تنساش دير من لا فيديو، بارطاجي مع صحابك اللي كيقراو معاك، وما تنساش تشترك في القناه تشجيع لنا على بذل المزيد من المجهود. والله يعاونكم وطلعوا فريسكم.